لو عايزين غدا في نص ساعة يبقى لازم تجربوا وصفة النهاردة، نودلز الجمبري، سهلة وسريعة وفي حلة واحدة وكمان طعمها خطير. ويلا نبدأ وصفتنا النهاردة. أول حاجة استخدمت هنا نص كيلو من الجمبري، غسلته ونضفته وصفيته كويس. هعصر عليه عصير ليمونة كاملة وهضيف عليه التوابل بعد كده اللي أنا حضرتها. هنا استخدمت ملح وفلفل وكمون، توم بودرة وكمان بابريكا مدخنة، وكل المقادير بالظبط هكتبها لكم تحت الفيديو. هقلب كل ده مع بعضه كويس قوي. هخلط كل ده مع الجمبري كويس قوي وهسيبه على جنب. وللصوص بتاعنا هنا ضفت كوباية وربع من المية، وكمان هضيف عليها نص كوباية من الصويا صوص، مش مهم الفاتح او الغامق مش هتفرق. هضيف عليها كمان الاويستر صوص لو متوفر، ولو مش متوفر هكتب لكم ايه البديل تحت الفيديو. هضيف معلقتين، وبعد كده هضيف كمان رشة من الفلفل الحار ورشة من الفلفل الاسود، واخر حاجة هضيفها هي معلقة من النشا عشان تديني سمك حلو للخليط بتاعنا. هقلبه كويس، هدوب النشا كويس قوي مع الصوص ده، وبعد كده هسيب كل ده على جنب ونبدأ نكمل وصفتنا النهاردة. المكرونة بسلقها في مية وملح بس، واستخدمت النهاردة المكرونة العريضة. بعد كده في الحلة أو الطاسة على النار حطيت معلقتين من زيت الزيتون أو الزيت العادي أو زيت سمسم لو متوفر. هبدأ أسوي الجمبري. انا بضيف كل الجمبري مره واحده، بس مهم قوي واحنا بنضيفه نوسع له كده شويه بعيد عن بعض عشان ياخد لون حلو ويستوي. انا بضيف كل الجمبري في حله واحده، بس اهم حاجه تكون الحله او الطاسه سخنه كويس جدا عشان مش عايزه اي سوائل. بعد ما قلبته على الناحيه التانية وكده خلاص هو تقريبا 3/4 سوا، هعمل فتحه في النص بالشكل ده، وهضيف معلقه من الثوم المهروس وهقلبها كده مع الجمبري. وهضيف باقي الاضافات اللي انا بحبها. انا ضفت فلفل حار، ممكن فلفل اخضر، بصل اخضر، وكمان ممكن جزر او فلفل الوان. وبعد ما قلبت كله مع بعضه حطيت الصوص بتاعنا. هسيبه بس اول ما يبدأ يغلي، انا عايزه الصوص يبدأ يغلي، هضيف عليه بعد كده المكرونه ما تسووهاش خالص على الاخر عشان تديكوا نفس النتيجه بتاعه المطاعم. خلاص كده الصوص بدأ يغلي، هضيف كل المكرونه. استخدمت حوالي كيس من المكرونه، وكده خلاص اكلتنا جاهزه تتقدم. هقلبها تقليبه مع الصوص بتاعنا وكده اكلتنا جاهزه. هضيف بس مع التقديم رشه سمسم على الوش، وجربوها ومتاكده هتحبوها. ولو اول مره بتشوفوني ما تنسوش تعملوا فولو وسبسكرايب للقناه، ومستنيه تطبيقاتكم.